شحال المسؤول نتاع ال chantier؟ عندكم السيتيرنات؟ كاين، عندنا سبع citernes. سبعة. تاع 12 لتر. هذه الغرس الاول ولا؟ نعم، اي، هذا هو الغرس. هذا الغرس الاول. واش الحالة؟ ها؟ لاباس. نروح قرب انت صاحي. قداش غرست اليوم انت؟ اليوم سقينا احنا. اليوم سقيتوا انتم. واش حوالكم؟ لاباس. ماشية الامور ولا؟ ماشي مليح. نعم، ديك فيها السحاري هذه والحلفه. لابد شبان حسين، لابد من شبان صح. نعم، لازم نخدموا. المعنويات مليحة؟ مليحة. مليحة. لاباس. مليحة بصح وصحيح ولا؟ وبعد الشجرة واش راكم تخدموا لما تكملوا من الشجرة؟ بنيان، نبنيو نروح. نعم. نرقدوا. راكم بنيتوا رواحكم؟ نعم. احسن من القواطن، لأن القواطن باردين في ما كنت شفت جماعة مرة في نقاوس عايشين في القيطون، البرد بزاف. بزاف، لاباس، الحمد لله. الحمد لله. منين انت؟ انا بسكرة. وانت؟ من الجزائر، منين من الجزائر؟ من القبة. ما تبانش تزيري، تبان فلاح. البرد. الجزائر. منين؟ قلت عليك فلاح من ما كونت اصدقاء واصحاب. واسنا كاع لابد. عرفت الشبان من كل جهة من البلاد. جهة بسكرة مساعدة كاع، انا خوانا كاع. قداش عندكم راكم في الجيش الان؟ احنا عندنا سيد الرئيس 11 شهر. 11 شهر. نعم. تسمى راكم في نص الطريق. نص الطريق.